Azul fellawen, السلام عليكم، الخير عليكم. La première des choses, احنا نطلب منكم تسمحوا لي. معليش. ما نعرفش نهضر قبايلي، سمحوا لي. معليش. هذا وعد كاع les Algériens. دوك انا لاهيين باش تحاوزوا هذا النظام. انا لاهيين باش هذا النظام نحيوه نكنسوه. كي نحيو هذا النظام ان شاء الله كاع les Algériens يتعلموا التمازيغ. ان شاء الله بربي.